اليوم جايبت لكم اقوى خلطة زيت للشعر، والاهم مكونات طبيعية. شوفوا حق شنو هالخلطة هذه ابو عمار؟ طبعا هذه افضل ثلاث فوائد مجربه: تنبيت، تنعيم، منع تساقط، مجربه في سوق عدن، وفي منها الاعشاب الحار وفي منها البارد، لكن حطيناها وفق معايير معينة ومدروسه. اخلطوا، وطبعا كل هالمكونات اللي تشوفونها شوفوا طبيعية جدا، يعني آمنة للشعر. شوفوا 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 الروزماري شلون fresh. راح تكون الخلطة بكل هالمكونات هذه. شوفوا. طبعا وللعلم المكونات في منها الحار وفي منها البارد، لكن البارد نسبه اعلى على اساس ما تكون حار على الفروه. شيء روعة وينن. شوفوا هذه الماكينة، العصر على شنو؟ العصر على البارد. تاخذون اقوى خلطة زيت للشعر. دايما سوق عدن متميزين بشغلهم وخلطاتهم. ميزة العصر على البارد، شوفوا هذا بارد ثلج، ها شوفوا الزيت ما شاء الله. طبعا هذا من تصميمهم هم، زيت مركز، تصفونها تاخذون اقوى وانظف زيت للشعر. جاهز وهديتك. شكرا. سوق عدن المركزي، محلهم الجديد بشويخ، شارع اللحوم.